السلام عليكم، فيديو جديد وان شاء الله هي تكونوا بخير وعلى خير. المهم هنايا فقت شاركت معكم هذا ال mini vlog مع الصباح. فقت هنايا وجدت الفطور، فطرت وليداتي. انا ما كنفطرش بكري، ما كنفطر حتى كنرجع من بعد، حتى عاد حتى كيقرب الغداء انا عاد كنفطر حتى 12 هكاك عاد كنفطر ولا 11 ونص. المهم هنايا فطرتهم، لبستهم حويجاتهم وجلسوا كيتسناوني بينما انا جيت سقيت هذا الغرس هذا اللي عندي، حيت ملي كنخرج معاهم في الصباح ما كنجيش، كنجي حتى تقريبا ديك 12 ونص الوحدة عاد كنجي باش ندير الغدا ونوجد عاوتاني وداكشي راكم عارفين. ايوا هنا لاله بديت كنسقي في هذا الفليو ديالي وهذا الزعتر هذا لقيته غيموت مسكين. شوفوا كنوري لكم، ما عرفتش شنو ندير ليه صراحة. دا كان خضر كان احسن من هكاك، ولكن ما عرفتش واش هو خاصو واش هاد الوقيته زعما ضروري غيموت ويعاود يحيا ولا الله اعلم. المهم هنايا كنسقي معكم الغرس ديالي اللي كان déjà صافي راه قرب كلشي، هادشي كان غيموت كله صفر، وعاود تبدلتو البلاصة تقريبا كانت ضرباتو الشمس ما عرفتش ليه. وهذا ما كان مهم البنات، ما تحكروش ليا على داك السطوله اللي كل واحد ومن اللون، انا عارفه حيت النهار اللي كنت اللي جاوني هادوك وكنت بنغرسهم ما كنتش شاريه دوك المصيطات ديالهم، فاضطريت نغرس في اللي كان باش ما يموتوش هكا، يعني خاصني ضروري نديرهم في التراب داكشي وصافي وبقاو هكاك. ايوا صافي هنايا كنسقي. المهم كنوري لكم في هاد ديال القزبر كان عندي في واحد البلاصة اخرى وتسالو، هذه كانت نايضه بوحدها تما مع ديك الفلفله الحارة ودارت الزريعه، قلت خليها ما نحيدهاش صافي غير خليها. وهنايا سقيت وخرجت وديت وليداتي للمدرسة و شوية العمل راكم عارفين. وجيت هنايا غنصايب الغداء بالزربه خفا زربا. اشنو درت؟ راجلي هنايا تشهى ليا اليوم السفه المدفونه، اي هلاله. قال لي غادي ديري غدا، قلت له اه صافي خنمشي. قال لي عرفتي بغيتك ديري لي السفه المدفونه، قلت له صافي هي اللي ما تعاود. ايوا صافي درتها لي. هنايا كنوريكم الماركة زعما اللي كندير. المهم انا راه كل مرة كنخدم بنوع، الصراحة الله عمر شي نوع ما حشمني ولا هذا، كل مرة كنخدم بماركه في الشكل، مرة كنز، مرة داري، مرة تريه. المهم راكم عارفين، المهم تكون ديال المغرب وصافي. هنايا كناخذ القياس اللي كل واحد تاخذ قياسه. انا هنا ماشي باش نعلمكم لا شي حاجة، ولكن غير كنشارك معكم اليوميات ديالي، بعض واحد الجزء من اليوميات ديالي ولا les vlogs ديالي صافي. هذا ما كاين. هنايا كنخوي عليها، كنوريكم زعما كيفاش دايرة، راه زوينة شفتوا ما شاء الله. غادي ندهنها بزويته ونخليها حتى يطيب ليا داك الماء اللي في البرمة باش نبدا نبخر فيها. ايوا هنايا لاله درت دوك الفخيدات. شوفوا هنايا القزبر هاد المريقه راه عقبت صفيتها في الاخر، راه حيت جاني داك القزبر وانا ما كان عندي قزبر مقطع، ما كانش عندي الربيطه باش ندير الربيطه مجموعة، كان عندي هذاك القزبر مقطع داكشي باش درتو، قلت ماشي مشكل غنصفي من بعد وعاد نزيد البصله. المهم غادي نعاود لكم من بعد ان شاء الله تشوفوا معايا المراحل. هنايا دوك الفخيدات هادوك ديال الدجاج راني كنت مرقداهم déjà في الليل، مرقداهم بديك العطريه، وفي الصباح قطعتهم غير بصيله وزدت عليهم هذاك الربيع والثومه وصافي. من حيت ملي كنرقدهم ما ترقدهمش بالثومه باش ما حيت الثومه لا ترقدات هكا ما كتعجبنيش، كتلقى واحد الريحة خايبة واحد المروره. ايوا هنا فزقت هذاك السفه بزويته كنلبس بها هكا بشوية باش ما تهرش، وغادي نخليها لالا غادي نفورها ونطيبها. راكم عارفين الطريقة سهلة ماهله. انا هنا راه ما صورتش معكم المراحل كلها حيت كنت كنقطع، كنطفي الكاميرا، كنخرج، كنمشي نتسخر على برا، كنجي، راكم عارفين. المهم هذا ما كاين. بالنسبة للجديد ان شاء الله ديال العيد وديال المستلزمات ديال العيد الاضحى، ان شاء الله راني غادي نزيد نشارك معكم الجديد. ومهم فين ما كاين والجديد ديال الاوفرطات اللي تيكونوا، غير راكم عارفين مرة مرة هكا ما تيكونش الوقت وصافي. هذا الشيء اللي كاين. هنايا دوك الفخيودات هادو ديال الدجاج مني طابو حيدتهم باش نحمرهم من بعد. هنايا حيدتهم درتهم هنا في الطبيصيل. وهاد المريقه هادي راني صفيتها من داك القزبر وداك الشيء صفيتو، عرفت واحد في الاخر جات واحد التعليكه، واحد التفايه غزاله غير البصله وداك الزبيب، وما خليتها حتى شربت، ما بقاتش فيها النقطة، كنقول لكم النقطة الماء ما بقاتش فيها حتى وقفت وتعلكت. السفه المدفونه ما كيعجبنيش تكون هكا مرجه وفيها داك البصله وديك التفايه فازقه هكا بزاف، كيعجبني تكون ديك البصله واقفة. حتى انا اصلا ما عنديش مع المدفونه بزاف، ولكن النهار اللي كنديرها خاصها تكون يعني تكون ناشفة، ما تكونش مديره بزاف. هو المهم هنايا راني بديت زعما كنفور، ما قلت لكم ما صورتش معكم المراحل كاملين. هنا كنغطيها بواحد البلاستيكه هكا ولا واحد المنديل يكون نقي اللي بغيتو، بس هكا كطيب دغيا. صافي هنايا البنات راه ملي بغيت نقدمها راني حمرت دوك الجنيوحات ديال الدجاج وقدمتها هكا. عاوتاني ما صورتش الطريقة. هنا غادي نقول لكم شنو درت. الطبقة الاولى ديال السفه مدهونه بالزبده وبطبيعة الحال والسكر، ودرت الطبقة الثانية درت فيها ديك البصله والزبيب. البصله والزبيب درتو لداخل في ديك الطبقة الثانية، وغطيت بشوية السفه من الفوق، ودرت الفخيدات من الجناب. تقدروا نتوما ديروا الفخيدات لداخل، المهم كيبقى داكشي اختياري ديالكم نتوما، زينتو بهذه الطريقة هذه. صافي يلا نو غرابيتو، نقول لهم ديروا like سي مسكين تياكلش الدجاج بليه معتبر. حادق ولا ما حادقاش؟ هذا. ياك. مرونس. نعم نعم. الصحة والراحة. حلال حلال.